مبروك الملايين للي ربحوا اليوم ويانا: احمد وكاظم وام حيدر ومحمد وحمدي. وللاشتراك بالبرنامج ارسلوا كلمة اربح برسالة قصيرة على الأرقام الظاهرة على الشاشة. أربح الملايين الليلة 1 بعد منتصف الليل بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.